صباح الخير. انت بخير؟ لهلا بعدك فايقة؟ لا تقولي بدك تقومي تنامي. لا ليش بدي اقوم؟ رح نام بأرضي. لا يا ستي، بدك تنامي بتقومي تنامي جوا، مو تسهري لي كل الليل وتنامي لي كل النهار. انا فايقة رايقة وبدي خلص شغلي. يلا قومي خلصي شغلك ومارسي كل نشاطاتك الصباحية، انا ولا بيأثر معي. إيه أنا بيأثر معي؟ يعني ماني مضطرة ألاقي حدا طول الوقت ملقح بوشي. بدي أقوم خلص وأقعد على رواق فايقة كلي طاقة، ما بدي طاقة نوم أبدا بالغرفة. يا الله يا الله، انتو هالكائنات الصباحية انا ما بعرف كيف بيجيكي خلق من الصبح تقومي بكل هذا النشاط كلك طاقة وقال سعادة صباحية. والله ما بفهمك انا. إيه أكيد ما حتفهمي. ليش أنت إيه ما جربتي تفيقي بكير من بعد ما خلصت المدرسة؟ على فكرة صح، أنا يمكن عقدتي من الفئة بكير جاية من أيام المدرسة. يا مخلوقة من أنا وصغيرة بحب السهر، بس طبعا بوقتها كان ممنوع أسهر. ليش؟ لأنه تاني نهار من وجهه للصبح بيكون في مدرسة. أنا بالنسبة إلي العتمة بتنادي لي تعي نامي، هيك بحب نام على العتمة وفي عضو الشمس. والله أنا بحس حالي مرة النهار كله تمرق بس لأوصل للسهرة. الواحد بيقعد بهدوء ورواق، بحط متاته وبزوراته، شي بحضر فيلم، شي بحط موسيقى، شي بكتب شغلة جاية على بالي اكتبها. لك النهار كله شلشة بشلشة ما بعرف اعمل فيه شي. هلا النهار شلشة؟ ليكني فايقة عم بتصبح بصوت فيروز والعصافير وقهوتي. لك عاملة كل الروتين العناية بالبشرة، هيك فايقة كلي طاقة وجمال. خلي العصافير وفيروز ينفعوك. هلا نص ساعة رح لاقيكي ممشي البيت كله. هلا أنا ممشية البيت يا خانو؟ ولا حضرتك بتنامي وقت بتجي المي؟ لا معترفة لا على غسيل ولا على شطف ولا على تنظيف. بدك ما تواخذيني يعني ها إذا بضايقك نومتك. ايه ما انا كل يوم بقول لك لا تقربي علي، يوم ترك يوم بس فيق بعملهم لحالي، انت ما عم تقتنعي. ايه بتركون لتفيقي حضرتك المسا وتكون مقطوعة المي وتخلصي لي الخزان وهاتي بقى يا بتجي المي يا اما ما بتجي. لا حبيبتي، وفوق بدي خليهم بوشي كل نهارهم. صعب. شايفة هي حالة التوتر اللي عندك اياها الصبح تجاه انجاز المهام. ايه انا هي الحالة كلها ما عندي اياها. اختي انا بحب اشتغل شغلاتي بالوقت اللي جاي على بالي اشتغلهم فيه براحتي وانا سعيدة ومزاجي عالي. على فكرة انا بفيق الصبح كلي نشاط، بقوم فورا بخلص كل شي الشغلات اللي علي، مشان هيك اخر النهار اقعد على رواق واعمل اللي بدي اياه. لك لما بتفيقي بكير بتحسي قد ايه النهار طويل، فيكي تنجزي فيهم مليار قصة هيك وتشيليهم من وشك. ما بحسن ديما، والله العظيم ما بحسن. انتي ما بتتخيلي مشاعري تجاه الفئة بكير. لك بتذكرني هيك، انتي ما بتذكرني بالحرمان، انه انا هذا الوقت لازم اكون نايمة فيه، عم بيروح من وقت نومتي. ليش؟ مشان في على حياة الماكينات. حبيبي هي اسمها حياة منظمة مو حياة ماكينات. شبك ندى بس انت هيك عونطجية بتحبي تمشي عكس السير. انا السير بالنهار ما بحبه ديما، يعني بحس رتم العالم بالنهار كتير هيك سريع ومعجون، ما بلحقه ديما ما بلحقه. فخلص بترك لكم النهار، لغبصوا فيه على كيفكم واتركوا لي الليل لإلي. بقوم فيه هيك لحالي بالي مرتاح وبعمل اللي بحبه. أنا بتشكرك بالنيابة عن البشرية إنك تاركتينا النهار، يا ريت كمان تقومي تتركينا الصالون لحتى أنا أقرأ لي هيك صفحتين بهالكتاب على ضوء الشمس وزقزقت ولاد هالحلال هيك وحس بانتعاش الصبح. قومي من وشي. ديما معقول بيجي من قلبك تقوميني فأنا قاعدة متغطية ودفيانة ونعسانة لك قلبي غفيان؟ طبعا ما أنا لهيك بدي أقومك. أنا فايقة كلي نشاط وأنت بدك تقتلي لي نشاطي بهالنوم والخمخمة تبعك. بتقومي هلا هيك في كوريدور بوشك، أول غرفة على إيدك اليمين، بتفوتي على غرفتك بتندفسي وبتسكري الباب وراكي. هيك يا دمدم، هيك عم تقلعيني وانا كل عمري بقول انه انا بهالدنيا كلها ما الي غيرك، هيك بيجي من قلبك؟ قومي قومي قومي، انا هلا مو فاضيه لدرعك وغناجك. قومي قومي اتحركي على غرفتك يلا. بدك كنت فايقه رايقه بدك تضربي نزعتي لي نهاري. قايمة اصلا انت ما بتحملي الواحد بقول شي بدك تنكدي، ما بتخليه يدنا لا بعيشته ولا بنومته ولا بفيقته ولا بشي. كنت ما عم تفهمي شي من قانون احترام النائم بالبيت. احترام شو؟ النائم بالبيت. ايه تضربي